لما تعملي غلطه وتيجي تعكيها اكتر فتقولي انا زودت الطين بله، هتقولي ده ازاي بالانجليزي؟ لا ما اعرفش، انت قلتي اوعي تترجميها وانا بصراحه مش هكسف نفسي تاني. قوليها انت المره دي. انت استسلمتي بسرعه قوي، مع اني قلت لك قبل كده انك لا حفظتي الجمل لا هتحتاجي تفكري ولا هتحتاجي تترجمي، وهتلاقي نفسك بتتكلمي كده بشكل لا واعي. احفظي معايا، هتقولي add insult to injury. add insult to injury يعني انا زودت الطين بله. لو ترجمناها ترجمه حرفيه هيبقى معناها انك حطيتي شتيمه او اهانه على الجرح، وده طبعا كلام ما فيهوش اي حاجه من الصحه، لكن الجمله معناها ان انت عكيتي الدنيا اكتر. وطبعا في حاله زي دي انت هتضطري تسكتي خالص وتكتمي وتستاذني، فهتقولي I'm going to have a run. I'm going to have a run يعني انا لازم امشي دلوقتي. طب سلام سلام سلام. عزيزي الواتشر، عزيزاتي الواتشر، هاي اكتبوا لي في الكومنتس المواقف اللي انتوا added insult to injury يعني زودتوا فيها الطين بله، ولو في اي تعبيرات تانية عايزينها مني ما تترددش انك تكتبها لي في الكومنتس، وما تنساش اوعى تترجمها.